السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما تفتح PTT وتبدأ أي برمجة، اسأل نفسك سؤال مهم: هل باراميتر الشاسيه متفاعل؟ لو مش متفاعل، رقم الشاسيه مش هيظهر جوه النظام وأي شغل بعد كده هيبقى ناقص. أول خطوة صح: تدخل على Developer Tool، تبحث عن شانو، وتتأكد إن الشاسي ID مفعل، لأن ده مش رقم VIN، ده رقم داخلي بيعتمد عليه نظام فولفو بالكامل. اشتغل صح من البداية، توفر وقت وتسبق العطل بخطوة. الخطوة التالية: ندخل على برنامج PTT، نختار من القائمة Program، وبعد كده نضغط على باراميتر Program، وده المسار المسؤول عن برمجة البارامترات داخل وحدات التحكم. هنا بقى نقدر نتأكد إن باراميتر الشاسيه اتعرف وتسجل داخل النظام، ونبدأ نكمل البرمجة بشكل صحيح. الخطوة التالية: نضغط على Continue. بعدها البرنامج هيبدأ يدخلنا على مرحلة قراءة البارامترات من وحدات التحكم. استنى لحد ما القراءة تخلص بالكامل وما تفصلش الجهاز أثناء العملية. بعد ما تفتح قائمة البارامترات، تتأكد إن الشاسي ID ظاهر ومتسجل بشكل صحيح. الخطوة التالية: أولاً، باتري فولتج above 20 فولت. قدامك ظاهر 24.6 فولت وعلامة صح خضراء، ده معناه إن جهد البطارية أعلى من 20 فولت، ودي أقل قيمة آمنة يسمح بها البرنامج أثناء البرمجة. ليه مهم؟ لأن أثناء كتابة البارامترات، لو الجهد نزل فجأة، ممكن وحدة التحكم تتوقف أو يحصل corrupted software وتدخل في مشكلة كبيرة. القاعدة الذهبية: يفضل دائما توصل باور سبلاي ثابت أثناء البرمجة. ثانياً، engine not running 0 RPM، وعلامة صح يعني الموتور مطفي تماما. ليه؟ لأن أثناء البرمجة وحدات التحكم بتدخل في وضع كتابة بيانات، ولو الموتور شغال الكنترول بيبقى بيستقبل إشارات متغيرة، وده ممكن يعمل تعارض أو فشل في البرمجة. لازم الكونتاكت أون لكن الموتور أوف. ثالثاً، parking brake applied، الفرامل اليدوية متفاعلة وعلامة الصح موجودة، وده شرط أمان علشان العربية ما تتحركش أثناء البرمجة، خصوصاً إن بعض العمليات ممكن تأثر على نظام الفتيس أو الفرامل إلكترونياً. وجود العلامات الخضراء الثلاثة معناه إن النظام جاهز للبرمجة بأمان. لو واحدة فيهم مش خضراء، متكملش، صلح المشكلة الأول. دي مش مجرد شروط، دي طبقة حماية لوحدات التحكم، مهمة حساسة ومهمة جدا، ركز فيها كويس. بعد ما تم تحميل البارامترات بالكامل، نبدأ نفلتر على وحدة التحكم اللي هنعدل فيها. نروح على Control Unit ونختار Engine Control Module EMS. ليه EMS؟ تحديدا لأن كنترول المحرك هو الوحدة الأساسية اللي بتعتمد على رقم الشاسيه في تعريف بيانات العربية داخل شبكة الكان، وأي عدم تطابق في الشاسي ID بين الوحدات ممكن يسبب مشاكل تواصل أو أخطاء داخل النظام. بعد اختيار EMS، هتظهر البارامترات الخاصة بيه فقط. ساعتها نبحث عن شاسي ID ونتأكد من القيمة الحالية، ولو محتاجة تعديل نغيرها بالقيمة الصحيحة. مهم جدا تتأكد إن الرقم مطابق للبيانات الأصلية قبل ما تضغط Continue، لأن أي خطأ في رقم الشاسيه داخل EMS ممكن يعمل تعارض مع باقي الوحدات. اشتغل بهدوء، راجع الرقم، وبعدها أكد الحفظ. في أمان الله.